بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بداية سأوجه الشكر الجزيل للأخوة الحضور الذين لبوا دعوة الأخ العزيز خالد شخير وأخوانه الكرام كبارا وصغارا. حنا اليوم ويعلم الله أن الإنسان لما يشوف مثل هذا الأمر يشعر بفرح ويشعر بحزن. يشعر بفرح بهذه الثقة الغالية من المواطنين كبارا وصغارا، ويشعر بحزن أنها تضاعف المسؤولية. هذه ثقة وهذه دين فعلا في أعناقنا، أن كل من يقدم إخلاصا للشعب هذا الشعب سيكون مخلصا له، وهذا اللي أنتم أثبتوه. أنا أتكلم عن تاريخ، أتكلم عن سنوات سابقة، أتكلم عن مواقفكم وعن الأثمان التي دفعتوها غالية في سبيل الموقف والمبدأ. لكم كل الشكر والتقدير. أما شكري الحقيقة الكامل لأخي العزيز الدكتور خالد شخير وأخوانه الكرام، وأنا شهادتي بخالد شهادة مجروحة. خالد شخير رجل عرف بصفة الوفاء، ودائما حريص كل الحرص على أنه يحمي قفا رفيجه. حتى وأنا كنت غايب بالسجن بين جدران السجن وخلف قضبانه لا أعلم عن كثير ما يدور، ولكن كنت أعلم تماما ماذا فعل ويفعل الدكتور خالد شخير في مواقفه اللي أتشرف فيها. ويمكن الوضع الآخر أن تزامن سجني مع نفي الأخ العزيز الذي دفع التضحيات سعد العجمي أبو محمد. كان أكاد أن أقول أن خالد شخير قد فرق نفسه ووقته وجهده على حساب نفسه وعلى حساب أسرته لسعد العجمي والتواصل معه. أنا والله يا جماعة في يوم من الأيام على تواصل مع سعد وأنا بالسجن، اتصلت عليه وسولف وياه، ولا كنت أعلم إذا كان عنده أحد. أسمع أصوات من عندك، عدد لي بعض الأسماء وقال لي من ضمنهم وخالد بن كرام. قلت ماني خابر أنا، خالد بن كرام منه؟ من عيال أخوك منه؟ قال لا، خالد رفيجك اللي انت خابر. إذا قبل علي سميته، قلت حي الله خالد بن كرام، وإذا قعد يومين وثلاثة أيام يبي يروح قلت حفظك الله يا خالد شخير. والله أنا شعرت بالاعتزاز والفخر بخالد شخير بالفعل اللي قاعد يسويه، وبالكلمة الصادقة اللي انطلقت من سعد العجمي اتجاه هذا الرجل، ولا استغرب لا عليه ولا اخوانه، لا طيب الموقف ولا المرجلة، لسبب مهم، انهم ابناء هذا الرجل الله يرحمه ويغفر له، ونعم فيه ونعم بشاربه وتحت التراب، اللي يستمدون طيبهم من خلاله، وبالتالي هذه صفات ما هي غريبة عليهم اطلاقا. وأكد مرة أخرى على
شكري وتقديري وامتناني لموقفهم الكريم دكتور خالد وأخوانه الكرام وأسرته الكريمة اللي شرفوني اليوم الحقيقة بأن ألتقي بكم، بألتقي بهذه الوجوه الكريمة ومشاعر أعتز فيها وأفخر فيها، ونلتقي دائما وأبدا بإذن الله على العز والمعزة. وحفظ الله الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله.